السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير وفي امان الله. مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم مباشرة معكم اتقداو، خليكم معايا باش نشوفوا الجديد ان شاء الله. كاين هاد الكيسان كيجيو على هاد الشكل هذا، كيجيو باكية فيها 6 ديال الكيسان ديال العصير، كيبقاو ب 19 درهم. كاين الثمن ديال الباكيه وكاين الثمن ديال بالنسبة لصحاب الحوانت اللي كيديو بال gros. وكاين حتى هاد الشكل هذا، هاد الشكل هذا كيجي طويل اللي هو كيسات ديال العصير، هادو الثمن ديالهم كيبقاو ب 29 درهم. وبالنسبة لهاد الكويشات هادو كما كتشوفوا معنا، نتوما كتشوفوا معنا فيهم صراحة لوينات زوينين، فيهم 2 متر على 2 متر و20، الثمن ديالهم كيبقى ب 79 درهم. صراحة انا هادو عجبوني بزاف والثمن ديالهم جد مناسب. كاين هاد اللوين هذا ال bleu marine، فيه داك الموف اللي وريتكم في الاول، وكاين الموف بارد، وكاين حتى هاد ال gris هذا اللي كتشوفوا، كاين فيه البيج. صراحة الثمن ديالهم زوين، بغيتو تغطيو بهم الناموسيه ولا تغطاو بهم، صراحة زوين. حتى ال qualité ديال الثوب ديالهم زوين بزاف. وكاين حتى هاد المخدات هادو اللي كتشوفوا، المخدات ديال لاواط نتوما الثمن فيهم جد مناسب، كيبقاو ب 45 درهم الوساده. وكاين هاد المالطات هادو ديال البلاصة نتاع كيفرشوهم في الارض، هادو صراحة الثمن ديالهم زوين وعجبوني. هادو كيبقاو ب 93 درهم وكبارين تبارك الله. شوفوا l'éponge ديالهم كي داير من الداخل، كيبقاو تا هما 93 درهم الوحدة. وكاين حتى هاد les lunch box ديال البنيتات، كاين في هاد ال rose هذا، هادو كيبقاو ب 5 دراهم. صراحة الثمن ديالهم زوين، ديال البنيتات الصغار بحال هكا، ديال الوليدات ما بقاوش اللوينات ديال الوليدات، كاين غير ديال البنات. كاين هاد القريعات هادو بالنسبة اللي كيبغيو يديو معاهم القريعة ديال la salle، ولا الوليدات حتى هما الصغار اللي كيمشيو la salle حتى هما، الثمن ديالهم كيبقى ب 17 درهم. حتى هما فيهم الشكيلات، كاين هاد الشكيلات هادو، كاين شكيلات اخرين نوريهم معكم. كاين حتى هاد الشكيلات هادو كيبقاو ب 17 درهم ديال البنيتات. هانتوما كما كتشوفوا الثمن. كاين حتى هاد ال pack نتاع الشبيكات ديال الصابون، كيجيو على هاد الشكل هذا. كاين الشبكة الكبيرة ديال الصابون فيها واحد البانيو، وكاين فيها السطل حتى هو، وكاين الشبيكه ديال فين كيديروا المقيبطات هكا. هادو صراحة ما لقيتش، لقيت منهم غير جوج صراحة، داهم طاروا بهم. الثمن ديالهم صراحة جد مناسب، هادو ب 50 درهم. هاد ال pack كامل كيبقى ب 50 درهم. لقيت في هاد اللوين هذا، ولقيت في واحد الشكل اخر في الخضر، ها هو هاد الشكل هذا فيه الخضر وال gris. صراحة هادو جوج اللي بقاو، الثمن ديالهم كيبقى ب 50 درهم. وكاين هاد الشكل ديال الكويسين هادو، الكويسات ديال اتاي، ما صغار ما كبر صراحة. بالنسبة لاتاي داك هو الجهد ديالهم ب 14 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هذا حتى هما، هادو كبارين على الاولى شوية، هادو الثمن ديالهم كيبقى 18 درهم. هانتوما كما كتشوفوا الشكل ديالهم، هادو كبيرين شوية على الاولى. كاين حتى هاد الفرماج هذا كيكون فيه 96 حبه، la marque ديال فونديز، هذا الثمن ديالو حتى هو 50 درهم. وكاين هاد الباكيه ديال الحليب اللي كتجي على هاد الشكل تاع السيترو، السيترو ب5 دراهم، ولا بغيتي تدي باكية فيها 6 كتبقى ب25 درهم. وكاين الزبدة هادي، هاد الزبدة كياخذوها اغلبية صحاب القهاوي ولا صحاب ريستورات، لحقاش هادي كتجي على هاد الشكل هذا من الداخل، كيجيو قابصات صغيورين هكا، كل قابصه فيها 20 غرام تقريبا، الباكيه فيها 50 حبه، الثمن ديالها كيبقى ب 56 درهم. كاين هاد الزبدة هادي ديال كيلو نتاع جبال تاع كيلو، هادي الثمن ديالها كيبقى ب 86 درهم حتى هي. وبالنسبة لهاد الطويصه نتاع الجبن حتى هو كيجي بالنكهه ديال الثومه، الثمن ديالو حتى هو كيبقى ب55 درهم. كاين حتى هاد اتاي هذا ديال la marque ديال فرنسا، الثمن ديالو كيبقى 8 دراهم ونص. وبالنسبة لصحاب الحوانت اللي كيبغيو يديو، كيكون الثمن ديالو قل من الثمن ديال الحبه، لحقاش قد ما كتدي بال gros قد ما كينقص لكم الثمن. كاين هاد الكيسان هادو كيجيو لهاد الشكل، الكيسان ديال حياتي، الثمن ديالهم كيبقى ب 22 درهم، فيهم 12 كاس، كيجيو على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. كاين حتى هاد ال pack هذا ديال هاد السوبر اللي كيجيب زليفات ديالهم، pack ديال fruits، صراحة عجبني بزاف والزاج ديالو ثقيل وزوين، والثمن ديالهم صراحة غادي يصدمكم بزاف. كيجيو على الشكل السوبر الكبيرة ديالو كيديروا فيه ال fruits ومعها ستة زليفات، الثمن ديالهم كيبقى ب 70 درهم. صراحة الثمن ديالهم غزال. وكاين حتى هاد الشكل هذا ديال الكيسان، كديري فيه الماء ولا كديري فيه العصير على حسب انتي وشنو بغيتي. حتى هو paquet كتجي فيها 6، الثمن ديالهم كيبقى ب 24 درهم. ولا بغيتي تدي بال gros كيكون الثمن عاوتاني تقل. ولا وصلتي لهنايا ما تنساوش تدعمونا باللايكات ديالكم وتخليو شي commentaire زوين، وما تنساوش ديروا متابعه القناة باش يبقى يوصلكم دائما ان شاء الله الجديد. وكاين حتى هاد الكيسان هادو ديال la glace، هادو صراحة زوينين عجبوني، كيجيو على هاد الشكل هكا، حتى هي ال paquet فيها 6. هانتوما الشكل ديالهم، الثمن ديالهم كيبقى 28 درهم. وكاين حتى هاد الزليفات كما كتشوفوا كيجيو هكا صغيورين ومجموعين، حتى هي ال paquet فيها 6، كتبقى الثمن ديالها ب10 دراهم. وكاين حتى هاد شفرة الحلاقة ديال la marque فينيس، حتى هي كيجيو فيها 3، الثمن ديالها كيبقى 29 درهم ونص، والثمن ديال الجملة هو اللي كيكون الفوق. وكاين حتى هاد العصير هذا كيجي بالنكهه ديال ال fraise، وكاين بزاف النكهات. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا وليدات مع ال lunch box، هذا الثمن ديال الواحد كيكون درهم ونص، ولا ديتي paquet فيها 18 حبه كيبقى الثمن ديالها ب 27 درهم. وكاين حتى هاد الصفايات هادو كيجيو على هاد الشكل هذا، كيجيو بالرجيلات ديالهم، حتى هما الثمن ديالهم كيبقى كما كتشوفوا 27 درهم. وكاين حتى هاد المقيلات هادو ديال البغرير كيجيو على هاد الشكل، كيجيو 3 pièces، الثمن ديالهم كيبقى ب 84 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هذا اللي مربع، هذا الشكل شوية صغير على الاول، حتى هادي 2 pièces، حتى هادي الثمن ديالها كيبقى ب 52 درهم. وكاين حتى هاد ال pack هذا ديال المغرفات كيجي على هاد الشكل هذا، كيجيو 3 pièces، كاين في هاد ال doré هذا، كاين حتى في الاحمر، ها هما الشكيلات الاخرين، والثمن ديالهم كيبقى ب 39 درهم. وكاين حتى هاد ال pack هذا الصراحة عجبني بزاف والثمن ديالو زوين، كاين كتجي فيه كاسرونه كبيرة، كتجي فيه الطنجره، وكتجي فيه المقيله ديالو، وكتجي حتى المقله اللي كديري فيها الكريب ولا كديري فيها البغرير. هاد ال pack كامل فيه 5 ديال البياسات كيبقى ب 250 درهم، صراحة الثمن ديالو زوين. وكاين حتى هاد الخلاط الكهربائي هذا كتشوفوا قدامكم، حتى هو كيجي على هاد الشكل هذا، وحتى هو الثمن صراحة فيه زوين، كيبقى الثمن ديالو 69 درهم. وكاين حتى هاد القريعات هادو نتاع الزاج ديال القهوة وديال اتاي والسكر، كيجيو ب3، حتى هما الثمن ديالهم كيبقى ب 75 درهم. وكاين حتى هاد les moules ديال الفران كيجيو جوج، كاين الصغير وكاين الكبير، كاين فيه ثلاث شكيلات، كاين المدورين والمربع، كاين هاد الشكل اللي وريتكم الثمن ديالو كيبقى ب 57 درهم. ها هو الشكل المدور كيجيو لهاد الشكل فيه جوج. وهذا هو الشكل المربع اللي قلت لكم عليه، حتى هو كيجيو فيه deux pièces، 3 بهم كيبقاو بنفس الثمن اللي قلت لكم في الاول. وكاين حتى هاد القريعات ديال العصير بريستيج اللي كيجيو على هاد الشكل هذا، حتى هو الثمن ديالهم كيبقى ب64 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هذا حتى هو ديال قريعه الزيت، حتى هما ديال العصير بوحديتهم، حتى هما كيبقى الثمن ديالهم ب25 درهم. وكاين هاد الكيسان هادو كيجيو على هاد الشكل ديال العصير ولا ديال المناضه، حتى هما بكيه فيها 6، الثمن ديالهم كيبقى ب40 درهم. كاين هاد الكويسات ديال اتاي هادو كيجيو على هاد الشكل هذا، باكية فيها 12 كاس، الثمن ديالهم كيبقى ب75 درهم، فيها اللوينات. وكاين هاد الطويسه هادي ديال الخليع كتجي على هاد الشكل هذا، طاس فيه كيلو، الثمن ديالو كيبقى ب60 درهم. وما نسيناش حتى صحاب الريجيم، هذا خليع بالنسبة لصحاب الريجيم، حتى هو كيجي على هاد الشكل style ديال، وفيه كيلو، الثمن ديالو زايد شوية، الثمن 161 درهم. وكاين حتى هاد النوع هذا ديال الخليع، حتى هو هذا النوع ديال الخليع ديال كنظن ديال الدواره ولا ديال الكفتة، كيجي على هاد الشكل هذا، والثمن ديالو حتى هو كيبقى ب69 درهم. اللي مجربو يقول لنا واش ديال الدواره ولا ديال الكفتة، الصراحة ما عرفتش ديالاش. وكاين حتى هذا الطاس ديال لانشون الكبير كاع، فيه كيلو 700 غرام، حتى هو الثمن ديالو كيبقى ب53 درهم. وكاين حتى هاد ال pack هذا ديال عيشه، صراحة داير فيه ثمن زوين، فيه ديال جوج صوليس، وكاين 4 ديال القريعات ديال القوطي، الثمن ديالهم كيبقى ب55 درهم. pack فيه 6 ديال البياسات، صراحة الثمن ديالو زوين، 55 درهم. وبالنسبة لهاد الصابون ديال liquide ديال الماكينة، كاين على هاد الشكل هذا ديال الصابون ديال الطرف، وكاين ديال هذا ديال الملابس الملونة، وكاين ديال الخزامه تاع la marque الين. هذا هو الشكل ديال الخزامه، والثمن ديالو كيبقى ب53 درهم ونص. وكاين حتى هاد المسحوق هذا ديال ABC، فيه 9 كيلو، الثمن ديالو كيبقى ب99 درهم، ديال الماكينة اوتوماتيك. وكاين حتى هاد التيل ديال اريال ديال الماكينة اوتوماتيك، فيه 8 كيلو و200 غرام كما كتشوفوا، والثمن ديالو كيبقى 139 درهم. وكاين حتى هاد المعطر ديال داوني، معطر الاقمشة، الثمن ديالو كيبقى ب55 درهم، فيه 3 ايترو.